الله يحفظك. حاجي، ايش حاب توجه رسالة للسوداني في هذا بنيان الجسور الجميلة؟ هو يعني هذا لا يعني الطريق من ورا. يعني صراحة عظيم هذا، يعني هو مو بس هذا، يعني انجازاته خلال هاي الفترة الوجيزة وقدم هذا العطاء، ما اجى انه حقبة من الزمن او رئيس وزراء انه قدم هذا الانجاز، فهو يشكر على هذا الانجاز، ويجب انه نسانده ونشيد انه بهذه الاعمال. يعني وهاي خدمة انه العاصمة وراح تفك الاختناقات، يعني قدم هو انجازات انه يشكر عليها. يشكر عليه، بس بقت التعيينات، يعني شوية شوية بالمستقبل احنا نقول يقدر عليهن. هو التعيينات انه هو هاي الشغله، هو الرجل ده يعمل، يراد انه باقي يعني انه يتكاتفون ويا مجلس النواب، يعني يتكاتف انه حتى يقدمون هذا العطاء. ان شاء الله، يعني احنا نشكر على هذا الجسر.